قالت مصر اليوم الاثنين إنه لا وجود لأي دليل على حصول عمل إرهابي أو فعل إجرامي آخر في حادث تحطم الطائرة الروسية في شبه جزيرة سيناء نهاية أكتوبر الماضي. وبينما رجحت روسيا والحكومات الغربية سقوط الطائرة التابعة لشركة متروجيت بسبب انفجار قنبلة، ادعى تنظيم الدولة الإسلامية أنه وضع متفجرات على متن الطائرة، إلا أن وزارة الطيران المدنية المصرية قالت إنها أكملت تقريرا أوليا عن الحادث ولم تجد أي دليل على وجود فعل إجرامي حتى الآن. يذكر أن 224 شخصا كانوا على متن الطائرة ولقوا حتفهم في الكارثة.